السلام عليكم ورحمة الله وتحياتي للجميع. الاخوان، علاش كنقول لك خصك ضروري ترد البال لك خدام، ضروري ترد البال، واخا ما مطلوبش منك انك تراقب شي حوايج، ولكن لا راه مطلوبين منك بطريقة غير مباشره. علاش؟ هاد الزبون جا على soufflet ال cardan، كان في la visite technique، قالوا لي عندك soufflet ال cardan مضروبه، ها هي كتشوفوا معايا، جينا باش نبدلوها. كنقلب شوية شنو لقيت؟ لقيت روسيله ميته، هذا تلاح، هذه غادي تلاح. شنو لقيت ثاني؟ l'échappe، l'échappe تا هو غادي يتلاح. l'échappe شو ولا فيه المشكل، هذا غادي يتلاح. واكثر من هادشي الاخوان، شوف شنو لقينا، شوف شنو لقينا. ها نبعد ليك باش ال support تاعي غادي تلاح. هاد ال support هادي مبقاش شاده والو. والله جوج مزيرين، ال support مشات. ال fourchette ديال la gauche، شوف الروتيله كي داير، شوف راه ماشي ضروري يجي عندك الانسان على واحد الحاجة بسيطة، مثلا يجي على السفليه ولا على plaquette، تركب ليه ال plaquette ولا السفليه وتخلي ليه بحال هاد الامور، ما تقولهاش ليه ولا ما تبدلهمش. هذه راه قاتله الاخوان، هذه بزاف ديال الناس كيموتوا في الكسيد بسبب هذه. تحياتي لكم.